السلام عليكم، معكم أرام ستيبس. اليوم عنا في كروشيه 101 تحدي لتعلم الكروشيه مع الباترون في أقل من ساعة. راح نغطي فقط المواضيع الأساسية خطوة على خطوة. راح تنجزي مشاريع أحلى بكتير مما أنجزت، بشرط يكون عندك الإصرار والعزيمة. أول شي جهزي سنارتك وخيوطك. بفضل خيوطك تكون سميكة بشكل معقول لسهولة التعامل، وفاتحة الألوان حتى تقدري تشوفي أماكن تمرير السنارة. وأخيرا كخيار إضافي ممكن تكون متدرجة حتى لا تملي أثناء التعلم. رح نبدأ بتعلم عقدة البداية. رح أستخدم هذا النوع من خيوط الشبر حتى تكون الخطوات واضحة في التصوير. لف الخيط لعمل دائرة وأدخل الخيط الطويل في الدائرة. حضري العقدة بالشكل المطلوب. مرة أخرى لف الخيط، مرر الخيط من خلالها وصغر الحجم. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل. حتى تعرفي إذا شغلك صح ولا لا، شد الخيط، رك، لازم العقدة تفك معك. الخطوة الثانية تعلم السلسلة. ضع العقدة على أعرض نقطة في السنارة، هيك راح تسهل عليك الشغل وما تخلي الخيط مشدود. لف الخيط على السنارة، واسحبيه من داخل العقدة شوي شوي. فيك ثبت السلسلة زي ما أنا عاملة بالإبهام. خيط على السنارة واسحبيه من داخل السلسلة واستمري. تصوير من جهة تانية. لازم تكوني قادرة على عد الغرز وتمييزها. اقطع الخيط عند الانتهاء من العمل. الغرز ماخذة شكل في. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 غرزة. الواجب المطلوب منك تعمليه انك تشتغلي عدد غرز مناسب كأسورة لإيدك. طبعا لا تستهيني بالسلسلة، هي أساس الشغل في الغالب. وحديثا حتلاقي على النت باترونات كتير لأشكال من لفحات وبلايز معمولة بنسبة 90% أو أكثر من السلسلة. لاحظي رمز السلسلة في الباترون عبارة عن شكل بيضاوي. لو رسمت 7 منه يعني 7 سلاسل وهكذا. هلأ رح نيجي لغرزة جديدة، غرزة الحشو يلي بتنعمل فوق السلاسل. هالغرزة بنرمزلها بالشكل X. لو رسمنا 10 سلاسل وارتفعنا فوقهم سلسلة حتى نضمن انه الاطراف ما تنحني وتنشد لتحت بشكل خاطئ وتضل القطعة مستقيمة، بنعمل اول غرزة حشو في السلسلة الثانية. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. دخلي السنارة داخل السلسلة، اسحبي خيط، لفي على السنارة خيط واسحبي من 2 واستمري. السنارة داخل السلسلة، اسحبي خيط، لفي خيط على السنارة واسحبي. لا تيأسي، أصعب سطر السطر الأول، لأنه في الأسطر الثانية مكان إدخال السنارة بيكون أوضح. طبعا عن جد أنا كتير بعتذر إنه الفيديوهات مقلوبة. تصنع المستحيل، لا تقل لي وحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي. لكن كانت تجربة التصوير كتير متعبة، أخذت مني 4 أيام،
فتحملوني وإن شاء الله لا تتعقدوا منها. لما بدنا نطلع سطر حشو جديد بنعمل سلسلة زي ما قلنا حتى نحافظ على اتساق الأطراف. نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل بالعزم نجتاز. بنقلب الشغل من اليمين لليسار، بندخل سنارتنا تحت الخيطين شايفة، وبنسحب خيط، بنلف خيط على السلسلة وبنطلع منهم جميعا. كرري. الواجب المطلوب منك انك انت تعملي 3 أسطر من الحشو، لا تقفزي ابدا عن الواجبات. وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تكن لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تكن لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تكن لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تكن لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. الغرزة الثالثة اللي رح نحكي عنها المنزلقة، ويرمز لها بالدائرة البيضاوية المصمتة، وهي يلي بتغلق الشغل وخاصة في القطع الدائرية والمربعة. لو رسمنا 6 سلاسل وبدنا نسكرها بمنزلقة هيك راح تكون. خلينا نطبقها. 6 سلاسل، نسحب الخيط من الغرزة الأولى للأخيرة للسنارة مرة تانية. بتعقد ليه في حياتك وبتحزن وتتأثر؟ فينا نستخدم غرزة المنزلقة على حواف القطع، بتزيد السمك وبتزينها وبتحميها. بالرسم هيك رح تكون دوائر مصمتة فوق الحشو، يعني منزلقة فوق الحشو، وهيك رح أطبقها بخيط مختلف اللون حتى تشوفوا. ما فيها مثل الحشو خطوة لف الخيط الأخيرة، مجرد سحب الخيط من الكل. سيرتنا بينا وفكر، اسمع كلام وتفاءل، بشر ولا تنفر، ووحد الله في قلبك، قادر في عسرك يسر. صلي على شوفوا المنظر النهائي. هلأ ب3 غرز اللي تعلمناها رح ننتقل لتقنية الشكل الدائري. حسب الرسم المطلوب منك بدك تشكلي سلسلتين، وتحطي في السلسلة الثانية 6 غرز حشو وتسكري بمنزلقة. على السطر الثاني بس تصعدي سلسلة راح تزودي في كل غرزة غرزتين، وراح نعرضها فلا تخافي. طبعا رمز الفي يعني زيادة. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي. السطر الثالث راح نثبت، معناته في كل غرزة غرزة. أكيد كل سطر عم نصعده بسلسلة وبنسكره بمنزلقة. الرابع رح نتعلم التنقيص، كل غرزتين سوا. وصلي وادعي من قلبك، هيبعد الهم عنك، طول ما انت مؤمن بربك هيكون عند حسن ظنك. وقول يا رب انا عبدك،
خلينا نشوف التطبيق. قضاءك وعدلك اعملها بس وتوكل وخلي على الله املك صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه جبت اليأس منين لاحظي 6 غرز، كله بأمر الله 6 سكري بمنزلقة. يسري بين يسرين جبت اليأس منين قول لي مالك فين هلا اصعدي السلسلة وفي كل غرزة حشو غرزتين، طبعا بنمرر من تحت الخيطين زي ما تعلمنا. صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صل بتعقد ليه في حياتك وبتحزن وتتأثر لو كنت ناسي تذكر سيرتنا تقنية القطعة الدائرية. إذا بدي القطعة الدائرية تفرد معي رح أحرص هال6 غرز يلي بديت فيهم أضل أزيدهم كل سطر، لذا لو بدي إياها تكبر أكتر من هيك وتضل مفرودة رح أعمل بالسطر الثالث غرزتين مع بعض اللي هن الزيادة، بعدين غرزة زيادة غرزة زيادة غرزة. بالرابع رح أعمل زيادة غرزة غرزة زيادة غرزة غرزة، وهكذا. إذا بتحبوا نشرحها بالتفصيل في فيديوهات أخرى خبروني. بشر ولا تنفر ويوحد الله في قلبك هلا رح نرجع لبترولنا. السطر الثالث عنا تثبيت، يعني لا زيادة ولا نقصان، ومنحط في كل غرزة غرزة. طبعا أكيد ببتدي بسلسلة وبسكر بمنزلقة. صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي وهذا الأساس لما بدك تشتغلي وتشكلي طاقية حقيبة شكل اسطواني، بتعملي القاعدة الدائرية بالاتساع اللي بدك إياه، بعدين تبني عليها بالتثبيت. النبي تبسم اللهم صلي عليه نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 سكري بمنزلقة. هيبعد الهم عنك شوف الشغل كيف عم يطلع لفوق. هيكون عند حسن ظنك وقول يا رب انا عبدك راضي بقضائك وعدلك سلسلة رح نشتغل كل غرزتين سوا، بنسحب من الأولى خيط، من الثانية خيط، منلف ومنطلع منهم سوا. صلي على النبي من الأولى خيط، من الثانية خيط، منلف ومنطلع منهم سوا للأخير. وهي التنقيص.
لو نقصت السطر اللي وراه رح تحصلي على كرة مسكرة، وممكن تنقصي كل 3 غرز سوا بنفس المبدأ. تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه جبت اليأس منين قول لي إيمانك فين كله بأمر الله والعسر بين يسرين جبت اليأس منين قول رح ننتقل هلأ لعمل غرزة نصف العمود. بالرسم 10 سلاسل بنصعد 2 سلسلة بتمثل ارتفاع أول غرزة نصف عمود. هالارتفاع بنعتبره فعليا غرزة نصف عمود طالعة من أول غرزة، يعني السلسلة الثالثة. لذا لما بدي أعمل غرزة نصف عمود هلأ بعملها في الغرزة الرابعة. طبعا هاي المعاملة فقط لأول سطر. زي ما انتو شايفين يرمز لغرزة العمود بحرف التي. خلينا نشوف كيف منطبقها. كله بأمر الله والعسر بين يسرين صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم بنعمل 10 سلاسل. طبعا ممكن تبتدي بعقدة أو زي ما ببدأ أنا 9 10. بنضيف سلسلتين ارتفاع أول نصف عمود صاعدين من الثالثة، معناته غرزتي رح تدخل بالغرزة الرابعة. بلف خيط على السنارة، بدخل بالسلسلة، بسحب خيط بطلع من السلسلة، بلف خيط بطلع من الكل. زادت يعني عن الحشو بلفة خيط قبل ما أدخلها بالسلاسل. خيط على السنارة جوا السلسلة، بسحب خيط، بلف وبطلع من الكل. تبسم اللهم صلي عليه صلي على النبي وتبسم ده النبي تبسم وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بس أنهي السطر بلف الشغل زي الحشو، بصعد 2 سلسلة حتى أبتدي سطر جديد. بفشق أول غرزة لأنه 2 سلسلة هن عبارة عن غرزة نصف عمود طالعين من أول غرزة. بلف خيط على السنارة وبحطها بتاني غرزة، وهكذا. مطلوب طبعا منك تشتغلي 3 أسطر منها حتى تتدربي عليها. في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي تصنع المستحيل. الغرزة الأخيرة من كل سطر رح تكون مضللة بالنسبة إليك لأنها سلاسل، فأوعي تنسيها. تأكدي إن الأطراف متناسقة معاكي، شوفي حجمها وقارنيه بالحشو. أنت بالتحدي تصنع المستحيل. نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل. بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر وانثر حروفك
نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق هلا المهمة قبل الأخيرة، غرزة العمود حبيبة الجماهير والغرزة الأكثر شعبية. لو رسمنا 10 سلاسل رح نزيد عليهم 3 سلاسل ارتفاع أول عمود. ال3 سلاسل هدول طالعين من أول غرزة يلي هي الرابعة، معناته بس ألف خيط على سنارتي رح تكون أول غرزة عمود في السلسلة الخامسة، يرمز لها بحرف التي داخله شحطة، عشان هيك المعظم بسميها عمود بلفة. نشوفها في التطبيق. نشتغل 10 سلاسل، زيادة 3 بدل أول عمود، هالثلاثة طالعين من الغرزة الرابعة، معناته أول عمود في الخامسة. بلف خيط على السنارة وبدخل في السلسلة، بسحب خيط، بلف خيط وبسحب من 2 وبعدين من 2 مرة تانية، خيط وبنسحب خيط من عيد، بعدين بسحب من 2 ومن 2 وبكرر حتى الأخير. على فكرة استراتيجية بداية الغرز ممكن تختلف من شخص لآخر أو من المدرسة الأوروبية للمدرسة الأمريكية البريطانية وغيرها، بس أنا لقيت إنه هاي أفضل طرق البدء اللي أنا بطبقها واللي ممكن أنت تتعلميها. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. بالعزم هيا نمضي سويا بس أنهي السطر الأول وبدي أشتغل الثاني، بصعد 3 سلاسل وبفشق أول غرزة وبنتقل للي وراها، ونكمل بنفس الطريقة للأخير. وزي ما نبهنا لا تنسي عمود السلاسل في الكروشيه، عدي مرتين واشتغلي مرة في كل سطر، هاي مقولة مهمة حتى لا تخربشي، وبعدين تكتشف الغلط متأخر وتعيد الشغل. الواجب اعمل 3 أسطر من الغرزة. طيب آخر درس لليوم لكن مش الأخير، بحكي لكم كيف بعدين، هو درس التشكيل. بس أنهي السطر الأول وبدي أشتغل الثاني، بصعد 3 سلاسل وبفشق أول غرزة وبنتقل للي وراها، ونكمل بنفس الطريقة للأخير. وزي ما نبهنا لا تنسي عمود السلاسل في الكروشيه، عدي مرتين واشتغلي مرة في كل سطر، هاي مقولة مهمة حتى لا تخربشي، وبعدين تكتشف الغلط متأخر وتعيد الشغل. الواجب اعمل 3 أسطر من الغرزة. طيب آخر درس لليوم لكن مش الأخير، بحكي لكم كيف بعدين، هو درس التشكيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ. لو رسمنا 8 سلاسل نحط في الثانية منزلقة لأنه بديهي ما بنقدر نشتغل بالأولى، في الثالثة حشو، في الرابعة نصف عمود، في الخامسة عمود، في السادسة عمود، في السابعة نصف عمود، في الثامنة 3 حشوات. منلاقي الشغل بلف للأسفل، منكمل نصف عمود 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 حشو منزلقة ليعطينا منظر ورقة شجر. هذا اسمه التشكيل، وهذا أبسط أنواع التشكيل، بيعلمنا كيف نقدر نعمل ارتفاعات وانخفاضات بشغل الكروشيه. بالعزم نجتاز
رح نبتدي نطبقه. طبعا اذا وصلتي لهون انتي بطلة، انتي بطلة. هلا قربنا نخلص كروشيه 101. ضوء القمر بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت إذا حاب نكمل معاكم بكروشيه 102 ونعلمكم تقنيات مثل دمج الألوان وغيرها من الأفكار التانية، اكتبوا لنا بالتعليقات. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي تصنع المستحيل لا تقل لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي تصنع المستحيل لا تكن لوحدي أو كيف السبيل أنت بالتحدي تصنع المستحيل. بتعقد ليه في حياتك وبتحزن وتتأثر لو كنت ناسي تذكر سيرتنا بينا وفكر اسمع كلام وتفاءل بشر ولا تنفر ضلت لك مهمة واحدة وأخيرة اللي هي تعلم مربع جراني. جراني على فكرة يعني الجدة، وهالاسم اجى لأنه المربع تقليدي، يعني ما فيكي تتعلمي الكروشيه بدون مربع جراني. مربع الجدة أو مربع جراني منه أشكال كتير، بس إذا تعلمتي المربع الأساسي بتقدري بالعادة تعرفي كل الأشكال. هالمربع بتقدري تعملي 1000 مشروع بدون مبالغة. بتقدري تعملي قرن، تقدري تعملي قبعات، مفارش، حقائب، لفحات، حتى قفازات وغيرها. طبعا موجود على اليوتيوب كتير من القنوات يلي شرحت هالمربع، عشان هيك ما رح أكرره، راح أحط لك في الديسكريبشن بوكس أكتر من رابط لأكتر من قناة، يا ليت تطبقيه وتتقنيه. أخيرا شكرا لأنك وصلتي لهون. إذا أعجبك المقطع لا تنسي اللايك. إذا بتعرفي شخص بحب يتعلم الكروشيه أكيد شاركي المقطع. إذا اشتركتي وضغطتي سبسكرايب والجرس رح يوصلك تنبيه منا عن قريب كيف تعملي خروف العيد بالتقنيات اللي تعلمناها هون. أي استفسار اتركيه بالتعليقات. خليكي متفائلة وإيجابية وحققي أحلامك. مع السلامة. نسيت أقول، إذا عندك أو بتعرفي قناة بتعلم الكروشيه من الصفر يا ريت تتركي لنا رابطها بالتعليقات، خلينا نتشاركها جميعا. شكرا كتير لك.